السلام عليكم أعزائي المشاهدين. حرصا منا على نقل المعرفة التي وفقنا للحصول عليها، نبتدئ اليوم سلسلة من الفيديوهات القصيرة لتعلم لغة البرمجة جافا. سنتناول في فيديوهاتنا هذه أساسية البرمجة في جافا مع حل بعض الأسئلة أيضا، كي يتسنى لكم تطبيق ما تعلمتموه في فيديوهاتنا هذه. نتمنى أن نكون أكفاء بالمستوى الذي يكفي لخدمتكم، معا خطوة خطوة نحو تعلم شيء جديد. نبدأ فيديو هذا اليوم بالأساسيات المهمة كثيرا في جافا. فعلى سبيل المثال، كل كود نكتبه في جافا يبتدئ بهذه public class، ثم نعطيه اسم، مثلا هنا my class، و public static void main string args. هذه دائما نبتدئ بكتابتها في أي كود. لفهم هذه الأمور يجب أن تكون الأساسيات عندكم قد تقدمت أكثر، وبالتالي سوف نناقش هذه الأمور فيما بعد عندما نتقدم في شرح جافا. int عبارة عن نوع البيانات التي سوف يتم حفظها في المتغير x. 10 هي البيانات المحفوظة في x ونوعها integer، يعني عدد صحيح. سنقوم الآن بكتابتها من جديد كي أقوم بشرحها مرة أخرى بشكل مناسب. إذن نريد الآن أن نأتي بمتغير، ثم نعرفه ما نوع البيانات التي سوف يحصل عليها، ثم نعطيه هذه البيانات التي عرفناه عليها بالفعل. فمثلا int، ويعني أن البيانات عبارة عن عدد صحيح، وليكن المتغير كتابة المتغير لا يهم أي اسم، ولكن يجب أن نبدأ بحرف أو على الأقل بهذه العلامة. لنسمي متغيرنا الآن مثلا، ثم نضع علامة سيميكولون. سيميكولون هذه العلامة مهمة جدا كي لا يكون هناك خطأ في الكود. لن يشتغل الكود إذا لم تكن هذه العلامة موجودة. الآن يجب أن نخبر أو أن نعطي قيمة لأ. سنقول له ما هي قيمته، فنقول له أنت تساوي، ونعطيه أي عدد، على سبيل المثال 5، ثم نضع سيميكولون. لنأتي بمتغير آخر كي نستطيع جمع المتغيرين مع بعض أو طرحهما أو عملية الجمع أو القسمة. ولنحدد الآن مرة أخرى نوع البيانات التي سيحصل عليها المتغير الجديد، ولنقل أيضا عدد صحيح integer. لنأتي باسم المتغير الجديد ولنقل b، ثم سيميكولون. الآن أستطيع أن أعطي هذا المتغير قيمته في نفس السطر، ولا حاجة أن أنزل خطوة إلى الأسفل. ما الذي نقوم به؟ خطوة إلى الوراء، ثم نضع إشارة التساوي، ثم نعطيه قيمته بكل سهولة، ولنفرض 3. هكذا صار عندنا الآن متغيرين مع القيم الخاصة بهما، وهما أيضا معرفان في الكود. لن يكون هناك أي خلل أثناء تشغيل هذا الكود. الآن نريد أن نقوم بجمع هذين المتغيرين مع بعض. عندما نجمع المتغيرين ستجمع قيمهما. على سبيل المثال 5 و3 يجب أن يكون الناتج 8. لنعطي متغير جديد الآن يجب أن نأتي بمتغير جديد كي نجعل قيمته عبارة عن جمع المتغير الأول زائد جمع المتغير الثاني. ولنفرض أن متغيرنا الجديد اسمه C، ولنقل لC أنت بياناتك عبارة عن المتغير A زائد المتغير B، ثم نضع سيميكولون كي لا يكون هناك أي خطأ. ولكن C الآن لا يعرف ما نوع البيانات التي سوف تأتي له، وبالتالي نقول له نوع بياناتك هي أيضا integer، عدد صحيح. نستطيع أن نقوم بنفس الشيء لعملية الطرح أو الضرب أو القسمة. لنأتي بمتغير آخر ولنسميه مثلا H، ولنقول له أنه عبارة عن المتغير A ضرب المتغير B، ثم نضع علامة السيميكولون.
عملية القسمة هي نفس عملية الضرب وعملية الطرح، أقصد الطريقة يعني نفس عملية الجمع أيضا. ننتقل إلى هذا الكود. ماذا يعني system.out.println وهذا الكود المكتوب بين الحاصلتين؟ system.out.println هذه هي الدالة التي تسمح لنا بإخراج المعلومات بحيث نحصل عليها هنا كنتيجة. هذه في كل مرة نستعملها بهذا الشكل يجب أن نحفظها كما هي. هناك أشياء يجب أن نحفظها كما هي ونستعملها دائما بنفس الشكل. فعلى سبيل المثال هذه هي الدالة التي تسمح لك بإخراج المعلومات من الكود إلى المنطقة المخصصة للنتائج. فsum وهي اختصار لكلمة إنجليزية أو ألمانية أيضا زمي مثلا، وتعني الجمع. ما يقع بين هاتين الحاصرتين أو عفوا بين علامتي التنصيص هو عبارة عن نص سوف يتم كتابته كما هو في خانة الإجابة. هنا يعني كتب x زائدا y. نستطيع أن نتركها كما هي بالطبع، ولكن متغيراتنا عبارة عن a و b، وبالتالي سوف نقوم بتغيير هذه أيضا إلى a زائدا b. هنا زائدا z كان عبارة عن الجمع ولكن تخلصنا منه، وبالتالي سوف نستعمل متغير جديد وهو c، لأن c عبارة عن a زائدا b، ثم نطلب النتيجة. وها هي النتيجة 8. 5 زائدا 3 عبارة عن 8. إذا أردنا عملية الضرب كل ما علينا القيام به هو تغيير المتغير. عملية الضرب يعني هي عبارة عن القيمة المتواجدة في المتغير h، وبالتالي سوف نحصل على نتيجة 3 في 5 ونحصل على نتيجة 15. ولكن هذا النص عبارة عن الجمع، نستطيع تغييره طبعا بكل سهولة. product A و B. وهكذا حصلنا على عملية الضرب. أيضا عملية القسمة وعملية الطرح هي نفس الخطوات، فقط نقوم بتغيير الإشارات. الآن أعتقد أننا تعلمنا أساسيات مهمة كثيرا، ولا زالت الأساسيات أكثر بكثير من هذا، ولكن سوف نتبعها خطوة خطوة. في الفيديو القادم بإذن الله سوف نتحدث عن نوع البيانات التي من الممكن أن نخزن هذه البيانات في المتغيرات. لا يوجد أنواع كثيرة، ولكن كي لا تكون فيديوهاتنا طويلة سوف نوجز هذا في فيديو آخر بإذن الله. إذا من فضلكم أعزائي المشاهدين اشتركوا في القناة ودعمونا بالإعجاب بفيديوهاتنا هذا سيجعلنا وسيشجعنا على الاستمرار معكم رغم الظروف التي يعاني منها كل شخص منا. في حال لديكم سؤال يسعدنا تقديم المساعدة، من فضلك اترك سؤالك في قسم التعليقات. إلى اللقاء، في أمان الله.